بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النور واهلي، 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 اللهم صل على النور واهلي،
اللهم صل على النور وأهلي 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 اللهم صل
على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور
النور وأهلي اللهم صل على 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 النور وأهلي
اللهم صل على النور واهلي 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 اللهم صل على النور واهلي
اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم
صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي
اللهم صل على النور وأهلي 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 اللهم صل على
النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങളുടെ ചൊല്ലി ഈ സ്വലാത്തിനെ നീ സ്വീകരിക്കണേ റഹ്മാനെ. ഹബീബായ തങ്ങളുടെ സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം ഹദ്റത്തിലേക്ക് നീ ഇതിനെ എത്തിച്ചു കൊടുക്കണേ റഹ്മാനെ. അത് കണ്ട് ഹബീബ് സന്തോഷിക്കുന്നവരുടെ കൂട്ടത്തിൽ ഞങ്ങൾ ഞാക്കണേ റഹ്മാനെ. ഈ സ്വലാത്ത് കാരണമായി അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങളുടെ ജീവിതത്തിൽ ഇരുട്ട് നീ ദൂരീകരിച്ചു തരണേ റഹ്മാനെ. മനസ്സിൻ്റെ ഇരുട്ട് നീ മായ്ച്ചു കളയണേ അല്ലാഹ്. ജീവിതത്തിൻ്റെ എല്ലാ വഴികളിലും നീ വെളിച്ചം നൽകണേ റഹ്മാനെ, തെളിച്ചം നൽകണേ അല്ലാഹ്. ഒരുപാട് പ്രയാസങ്ങളുള്ളവരാണല്ലോ, പ്രശ്നങ്ങളുള്ളവരാണല്ലോ, രോഗങ്ങളുള്ളവരാണല്ലോ. രോഗങ്ങൾക്ക് നീ ശിഫ നൽകണേ അല്ലാഹ്. പ്രയാസങ്ങളെ നീ ദൂരീകരിച്ചു തരണേ അല്ലാഹ്. പ്രശ്നങ്ങളെ നീ പരിഹരിച്ചു തരണേ റഹ്മാനെ. അല്ലാഹുവേ ഈമാനോടെയുള്ള മരണം നീ ഞങ്ങൾക്ക് പ്രദാനം ചെയ്യണേ അല്ലാഹ്. ആക്കിബത്ത് നന്നാക്കണേ അല്ലാഹ്. ഇരു വീട്ടിലും ഞങ്ങളെ നീ വിജയിപ്പിക്കണേ റഹ്മാനെ. ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് മരിച്ചു പോയവരുടെ കബറിടം നീ സന്തോഷത്തിലാക്കണേ അല്ലാഹ്. അവരുടെ കബറിടം നീ വിശാലമുള്ളതാക്കണേ അല്ലാഹ്. സ്വർഗീയ പൂങ്കാവനമാക്കണേ റഹ്മാനെ. സ്വർഗീയ കവാടം തുറന്നു കൊടുത്തുകൊണ്ട് അവർക്ക് നീ നേരം പോക്കിട്ട് കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്.
അല്ലാ. സന്തോഷം നൽകണേ അല്ലാ. സ്വർഗീയ ഭക്ഷണം നീ അവർക്ക് നൽകണേ അല്ലാ. സ്വർഗീയ വസ്ത്രം അവർക്ക് നൽകണേ അല്ലാ. സ്വർഗീയ വിരിപ്പ് കൊണ്ട് അവരെ നീ വിരിക്കണേ റഹ്മാനെ. അല്ലാഹുവേ അല്ലാഹുവേ, ജീവിച്ചിരിക്കുന്ന ഞങ്ങൾക്ക് നീ പുറത്തു തരണേ അല്ലാ. അല്ലാഹുവേ, ഇരു വീട്ടിലും വിജയിക്കുന്ന നിൻ്റെ നല്ലവരായ അടിമകളിൽ നീ ഞങ്ങളെ പെടുത്തണേ അല്ലാ. പരാജിതരിൽ നീ ഞങ്ങളാക്കിക്കളയല്ല റഹ്മാനെ. വിജയികളിൽ നീ ഞങ്ങളെ പെടുത്തണേ അല്ലാ. അല്ലാഹുവേ അല്ലാഹുവേ, നീ ഞങ്ങളെ സ്വീകരിക്കണേ റഹ്മാനെ.